مساكم الله بالخير جميعا، وتقبل الله طاعتكم، وشاكر لكم الحضور، كل من داخل القاعة واللي خارج القاعة والأخوة في اللجنة المنظمة. أنا أقول ما ضاق بساط بمتحابين، وما وسع بلد متخاصمين. بإذن الله نحن اليوم على بساط الكويت، بساط المحبة، كلنا مجتمعين من كل فئات المجتمع الكويتي. أنا اليوم المفروض كمرشح أتكلم عن برنامج الانتخابي اللي تحدثت عنه في السابق، وأتحدث عن همومكم اللي سمعتها لاحقا أثناء زيارتي لكم بالدواوين. كان مفروض أتحدث عن رداءة التعليم، لكن شلون أتكلم عن رداءة التعليم وعيالنا اليوم يتعلمون ويسمعون ما يفرق بين الكويتيين، بين مجنس وبالتأسيس. أنا اليوم مفروض أتكلم عن مشاكل الطرق والحفر في الطرق، لكن شلون أتكلم عن الحفر في الطرق والشوارع وهناك حفر توضع في وجه المواطنة؟ أنا اليوم مفروض أتكلم عن المشاكل الصحية في المستشفيات وغيرها، لكن شلون أتكلم عن رداءة الإدارة الصحية في الكويت والبلد مريض؟ أنا المفروض أتكلم اليوم عن المال العام وكيف نرشد المال العام، لكن شلون أتكلم عن هذا الموضوع والمواطنة قاعد تضرب؟ في كل هذه الأمور لا أستطيع أن أتجاوز المواطنة. سيدنا عمر لما قال، سيدنا أبو بكر لما قال لعمر: يا عمر، كل النوافل تسقط إذا لم تؤدى الفريضة. فأنا بالنسبة لي اليوم كل المواضيع نوافل والمواطنة هي الفريضة. في 18/6 شكلت حكومة أحمد النواف، ونائبه الأول طلال خالد، ونائبه الثاني أحمد الفهد. استمرت هذه الحكومة 6 شهور. كان لنا ملاحظات عليها في وقتها، في العجز في إيضاح خطة عمل الحكومة، في العجز في الجهاز التنفيذي، في عدم الرد على أسئلة النواب. كان هناك ملاحظات قلناها بوقتها، لكن لله وللتاريخ هناك شهادة إن في ظل حكومة أحمد النواف لم نكن نخشى على المواطنة، لم نرى التفرقة بين الكويتيين، لم نرى هذه الأمور. كنا نرى أن هناك سلامة صدر وحسن نية اتجاه المواطنة. أما في ظل هذه الحكومة لا، نرى أن المواطنة مستقصدة بشكل مباشر. مرت علينا حكومات بالفترة السابقة، وتعرفون الفترات اللي أتكلم عنها، وضربوا الوحدة الوطنية عبر وسائل غير رسمية وأدوات غير رسمية كلكم تعرفونها. ولكن الحكومة في الفترة السابقة كانت تعلم أنها مهما أقدمت هذا الأمر أن هناك حدود لا يمكن تجاوزها. أما هذه الحكومة فقد تجاوزت كل الحدود. عاصرنا في فترات سابقة استخدام ملف الجنسية في إرهاب الناس وإقصاء الناس، وأنا عاشرته شخصيا ب2014، وعاصروا اللي قبلي في فترة الثمانينات
كان هذا الملف يستخدم للإقصاء السياسي، لكن اليوم مع هذه الحكومة تجاوز الأمر الإقصاء السياسي وقفز إلى الإقصاء المجتمعي، بيقصون الناس. الخطر الكبير اليوم من هذه الحكومة بقيادة رئيسها الحقيقي فهد اليوسف. أول حكومة تعامل جزء من الشعب إنه مخبر، والجزء الآخر إنه جزء مشكوك في ولائه، مشكوك في وطنيته، مشكوك في مواطنته. اليوم فرض علينا فهد اليوسف لأن إجراءاته كانت بشكل واضح وبشكل صريح أن يكون ردنا بشكل واضح وبشكل صريح، بدءا من موضوع سهل اللي حطوه في برنامج سهل، وصار حديث كل الدواوين افتح برنامج سهل، انت بالتأسيس ولا بالتجنيس؟ لا انا ابوي بتجنس قبلك، وصارت احاديث ماسخه تطعن في المواطنه. لكن الحكومه لما استشعرت ان هذه خطيئه قامت ورجعت عن هذا الموضوع والغت هذا الموضوع من برنامج سهل، لانها تعلم ان هناك شعب حي، شعب حر لا يقبل مثل هذه التصرفات الفجه. مرورا بموضوع ال 69 ضابط اللي امورهم كلها قانونيه، وقع لهم وزير سابق، وبعدين جاونا قالوا هذا جنسيه اولى وثانيه وثالثه ورابعه بعد ما تخرجوا من الدوره. هذا الظلم اللي يفترض كل مواطن حر شهيد لا يقبل بهذا الظلم. انتهاء بالوظائف القياديه، انت كويتي جنسيه اولى تمسك منصب، غير ذلك ما تمسك منصب، ما تصير ضابط، ما تدش وكيل نيابه، ما تمسك اي منصب قيادي في الدوله. وهذا الامر ما هو سهل. في معلومه غير رسميه منتشره ان عدد المواطنين اللي يحملون جنسيه اولى عددهم 200,000، وان المواطنين اللي ما يحملون جنسيه اولى عددهم 1,300,000. بمعنى هذه رساله واضحه من الحكومه ان يا المواطنين اللي عددكم 1,300,000 لن يكون لكم دور في المناصب القياديه وفي وكلاء النيابه وغيرها من وظائف. وهذه تفرقه مرفوضه لم تشهدها الكويت منذ التأسيس الذي حكومة فهد اليوسف. حقيقة لو اجتهد المعلم ودرس عيالنا في المدرسة حب الوطن والدفاع عن الوطن، لو اجتهد إمام المسجد بتعليم أبنائنا القيم في حب الوطن، لو اجتهد الآباء في تربية أبنائهم في حب الوطن، كل هؤلاء لا الآباء ولا أئمة المساجد ولا المعلمين يستطيعون أن يواجهون ما تغرسه حكومة فهد اليوسف من استخدام ملف المواطنة. فهذا الأمر مرفوض ولن نسكت عنه. الآن أمام كل هذا الوضوح في التعامل والممارسات والقرارات من الحكومة، شو المطلوب منا؟ شنو الحل؟ أن نتعامل مع المشكلة ونحل هذه المشكلة، نعم، بشرطين. الشرط الأول فهد اليوسف لا يكون جزء من هذا الحل. فهد اليوسف لا يجلس على الطاولة لوضع حلول هذه المشكلة. الأمر الثاني بس سلطة القضاء على مسائل الجنسية. يجب أن نخرج الناس من هذه العصا اللي ارهبت المواطنين طوال سنوات. وقد تكلم بشكل واضح وصريح عندما سحبت جناس مكونات معينة، كانت المكونات الأخرى تقول زين يسوون فيهم.
وعندما سحبت جناس العكس ضحكوا الثانيين وقالوا زي يسوون فيهم. هذا ملف يجب أن يغلق بإصدار قانون إنشاء المحكمة الإدارية اللي يسمح في بسط سلطة القضاء على مسائل الجنسية. بعدين لما نقول بسط سلطة القضاء على مسائل الجنسية يطلعون لنا مجموعة يقول ليش خايفين؟ انتم يهبطونكم بلا. لا والله انتم اللي يهبطونكم بلا. لا والله انتم اللي يهبطونكم بلا. لما يجي واحد الآن ويقول أنا بروح للقضاء، هذا بطنه بلا. ولا يقول لا ما القضاء يتدخل، هذا اللي في بطنه بلا. اللي في بطنه بلا هو اللي استخدم سحب الجناس للإقصاء السياسي. اللي في بطنه بلا هو اللي استخدم الجنسية، هو اللي استخدم الجناسي للإقصاء المجتمعي. أنا كعضو مجلس أمة، أي عضو مجلس أمة تبطل عضويته يروح للقضاء. أي موظف يبتغي منصب قيادي وحطم واحد غيره ظلموه يروح للقضاء. أي واحد اشتكى من خطأ طبي في إحدى المستشفيات يروح للقضاء. أي موضوع لأي مواطن يروح للقضاء، إلا موضوع الجنسية لا تروح للقضاء. وين أروح؟ لذلك لما نجي نقول نبي قانون يحل هالمشكلة يقولون ببطونكم بلا. لا والله العظيم انتم مو ببطونكم بلا، انتم ببطونكم وبروسكم بلا. يا شيخ محمد صباح السالم، أنا لما قلت عن الحكومة إن رئيس الحقيقي فهد اليوسف ترى ما سأترك ولا قللت من شانك. أنا أفعل هذا لو نسبت الحكومة إنك أنت رئيسها، لأن نعلم إنك من طينة أحمد وطلال وأحمد، ونعتقد إلى هذه اللحظة إنك أنت فيك خير وما تقبل هذه التفرقة، ما تقبل اللي قاعد يصير. لكن يا شيخ محمد في تاريخ الأوطان الشعوب لا يزعجها كلام الأشرار، بل يزعجها ويؤلمها صمت الأخيار. صمتك اليوم يا شيخ أحمد ما عاد هو مقبول. ما هو مقبول أولا بحقك الشخصي، أنت رجل سجلت موقف وطني يشكرونك الكويتيين عليه ويستذكرونه دائما في كل مناسبة. عندما رأيت أن قاعة عبد الله السالم دخلها القبيضة والمرتزقة كان لك موقف شكرناك عليه، ولا تقبلها على مستوى والدك رحمة الله عليه اللي كل الشعب الكويتي يحبه. أنا لما كان عمري 8 سنوات كنا صغار، لما كان في رحلة علاج وجاني الكويت رجع من رحلة العلاج كنا صغار نطلع بالشارع ونقول طيارة طارت بالسما العالي فيها صباح السالم الغاني في استقبال مهيب يتذكره كل الموجودين آنذاك. وابوك يحبون الشعب، وابوك شاعر وانت شاعر، وابوك له ابيات نستذكرها دائما في هذه المواقف. وابوك يقول رحمة الله عليه انا وربعي كل ابونا جماعة، الدين واحد والهدف اخدم الشعب، لضاق صدر الشعب مستر ساعة، اضيق لا من ضاق واستر لا حب. ابوك يقول لضاق صدر الشعب مستر ساعة. يا شيخ محمد ترى الشعب ضايق. وننتقل للجانب العملي معك يا شيخ محمد. إذا تم إعادة تكليفك
لتشكيل الحكومة القادمة. غير مقبول منك أن تعيد لنا وزير طعن في المواطنة. غير مقبول منك أن تعيد الحكومة. أي وزير يحاول ويتبنى الإقصاء المجتمعي يجب أن تقصيه من حكومتك القادمة. هذا الدرب واضح يا شيخ محمد، قدامك لك الخيار. وشوف تاريخ ولد عمك ونسيبك الشيخ ناصر صباح الأحمد رحمة الله عليه، اللي ندعو له بالرحمة في هذا الشهر الفضيل، واللي نستذكر دائما موقفه الشجاع في مكافحة الفساد وكشف قضايا الفساد المليونية. هذا ما يخص الشيخ محمد. أما ما يخص البلد وأهله، أنا ب2012 رفعت شعار لكم الكلمة، وعدت لكم بعد إقصاء 12 سنة بشعار جديد مكمل للشعار السابق على نفس موقف السابق: ستبقى لكم الكلمة. في عام 90 كانت لكم الكلمة، حررتم أرضكم. في عام 2012 كانت لكم الكلمة وطهرتم المجلس من القبيضة والمرتزقة. في عام 2017 كان لكم الكلمة في رفع الظلم عن المسحوبة جناسيهم. في عام 2021 كان لكم الكلمة في عودة المهجرين. والآن في عام 2024 لكم الكلمة في وجه حكومة تحاول أن تمارس الإقصاء المجتمعي اللي غير مقبول من أبناء الشعب الكويتي بكل فئاته. في لقائي مع عبد الرحمن البداح، الإعلامي عبد الرحمن البداح، تحدثت عن مثلث إنساني، وقلت إذا الله وفقني راح أكون عضو في اللجنة التعليمية، وعضو في لجنة المعاقين، وعضو في لجنة العرائض والشكاوي، لأن هذه اللجان هي عبارة عن مثلث إنساني مرتبط بالطالب والمعاق والمظلوم، وهذا مثلث إنساني مهم. وفي اللقاء ما تكلمت عن مثلث ثاني أكشف لكم اليوم، وهو مثلث تشريعي. في حال بإذن الله وفقني الله سبحانه وتعالى في الانتخابات سأتبنى مثلث تشريعي. رأس هذا المثلث توحيد مواد الجنسية. زوايا هذا المثلث: الزاوية الأولى بسط سلطة القضاء على مسائل الجنسية، والزاوية الأخرى تعديل الدوائر بشكل عادل. غير مقبول أن دائرة عدد ناخبينها 280,000 تخرج 10، ودائرة عدد ناخبينها 80,000 تخرج 10. هذا الأمر أصبح لا يطاق، وهو في مجال التقسيم المجتمعي، وهذا الأمر ما هو مقبول. لذلك سيكون بإذن الله شغل الشاغل المثلثين: المثلث التشريعي والمثلث الإنساني. وأنا حقيقة لما أتكلم عن نفسي أنا أعتقد بإذن الله أن هناك كوكبة من الأخيار ستصل لمجلس 2024، وسنعمل جميعا تحت الآية الكريمة: وتعاونوا على البر والتقوى، قبل أن يجمعنا أي نص دستوري أو قانوني.
نتعامل وفق هذا الأمر. فالعمل السياسي لا يصلح بالعمل الفردي. أي عمل فردي يمارس بالعمل السياسي يضر بالعمل السياسي. لذلك أنا كل ثقة أن كل الإخوان إن شاء الله الأخيار نتعاون مع بعض، ولا يتم إقصاء أي نائب من وضع الخارطة التشريعية. يشترك بها الجميع، يشترك بها جميع النواب المجتمعين. كل نائب عنده أولوية يجي يطرحها على الخارطة التشريعية، ولا يقصى أي طرف. في النهاية أوجه رسالة لكم، ما أتكلم عن نفسي، والله أتكلم عن الدوائر الخمس. حنا في مرحلة خطيرة ومرحلة مفصلية في ضرب المواطنة. لذلك أقول لكم اختاروا الأصلح، اختاروا من تعتقدون أنه راح يدافع عنكم، من يحمل همومكم، من يحمل مشاكلكم في قاعة عبد الله السالم. وانتهى عصر المجاملات. تجامل على شنو؟ تجامل على مصلحة منو؟ هذه الكويت واليوم المواطنة تضرب. أنتم أحرار فانتخبوا يا أحرار. الحر لا دخل قاعد عبد الله السالم ما يقولون له روح نام ويروح ينام. الحر يتبنى خطاياكم ويدافع عن خطاياكم ولا يخشى في الله لومة لائم. ما هم حنا اللي يطير عينه شيخ ولا وزير ولا تاجر. في السابق عرفتونا واليوم حنا قابلين عليها. فيما يخصكم ندافع ندافع ندافع. ما حنا من الناس اللي تعرفونهم يقول لك شيخ الفلاني اسكت ويسكت. ما حنا من الناس، لا انا ولا ابوي قبلي اللي يقولون له اسكت شيخ ولا تاجر. اقدح من راسي، اقدح من راسي وادافع عنكم وعن حقوقكم. إذا المسألة متعلقة بالمواطنة فهي لا تستحق المجاملة. وإذا احتار الإنسان ونحن في شهر رمضان، لذلك لنرجع إلى القرآن ونقرأ ما أتى على لسان بنت شعيب: يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. وإذا استمرت الحيرة عندك في ظل كثرة المرشحين وما تعرف من القوي الأمين وسط هذا العدد الهائل من المرشحين، استفتي قلبك ولو أفتوك الناس. استفتي قلبك ولو أفتوك الناس. واللي قلبه حي، واللي قلبه حي قلبه بيدله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.